sur 2 plus 1, moins 4x à la puissance 1 plus 1 sur 1 plus 1, plus x à la puissance moins 3 plus 1 sur moins 3 plus 1, plus le primitif de 1, c'est x, plus une constante lambda. Alors, on va simplifier. Il va y x à la puissance 3 sur 3 moins 4x au carré sur 2 plus x à la puissance moins 2 sur moins 2 plus x plus lambda. غادي نزيد نسامبليفيه هنا أكثر بما غتصبح هي x au cube sur 3. غنختزلنا 4 مع 2 أو 2 مع 2 غتصبح هي موان 2 زي x كاري. عندنا هنا واحد الموان في المقام غادي نرجع للبسط غادي تصبح هنا الموان. وهنا كيف ما كنلاحظوا عندنا لو سين ديال البويسونس نيجاتيف سكيفي غادي نرجعها في هاد الحالة للدينوميناتور وغتغير في هاد الحالة لو سين ديالها يعني غتصبح هي 1 sur 2 fois x carré plus x plus lambda tel que lambda appartient à R. Alors كيف ما كتلاحظوا معايا سي تري سامبل هنايا بالنسبة للبروميي بروبريتي والدوزيام بروبريتي هنا. الوغ غادي نحاول نزيدكم هنا كذلك واحد تخوازيام اكزومبل هنا. Exemple 3. Alors, toujours le même questionnaire. Donnez les fonctions primitives de la fonction f de x sur l'intervalle i, tel que f de x est égal 2 plus 2 sur on a 3 racine de x. Alors كيف ما كتلاحظوا معايا هنا بالنسبه لهاد لا فونكسيون f غناخذ هنا l'intervalle i est égal r plus. Alors aussi هنا toujours les mêmes questions. Donnez les fonctions primitives de la fonction f sur l'intervalle i. Alors الا جات في هاد الحاله بغيت نديتيرميني هنا لي فونكسيون بريميتيف اول نقطه كنسول انا راسي هنايا شنو هما لي بروبريتي اللي غادي نطبقهم هنا. الوغ كيف ما كنلاحظ انا عندي دو غنطبق لي بروبريتي الاولى اللي هي فونكسيون بريميتيف ديال اون ريال ا سي ا اكس بلس اون كونستانت لامدا توجور. بالنسبه عندنا هنا 3 فوا راسين دو اكس. راسين دو اكس حنا ما شفناش عندنا هنا بروبريتي هنا ديال راسين دو اكس مي كيف ما كنعرفوا حنا راسين دو اكس كيمكن نكتبها هي x على بويسونس 1 دومي. راسين دو x هي x على بويسونس 1 دومي يعني غادي نكون كتبتها سو فورم دو x على بويسونس 1 كيف ما قلت لنا راه توجور 1 ديفيرون موان 1. الوغ الا رجعت في هذه الحاله هنايا باش نديتيرمين هنا لي فونكسيون بريميتيف دونك غادي نضيف هنا واحد الموديفيكاسيون هنايا يعني غادي نزيد نسامبليفي هنا ليكسبرسيون ديال f دو x عاد غنمكن نديتيرمين هنا لي فونكسيون بريميتيف. Alors, à ce moment-là, donc, on a f de x est égal 2 plus 3 fois x à la puissance 1 demi. Donc, d'abord, on va écrire la fonction primitive, mais on va écrire un petit f de x, on va écrire un grand f de x. Alors, les fonctions primitives de la fonction f de x sur l'intervalle i sont grand f de x est égal primitive d'il 2, il y a 2x plus 3 fois la primitive de x à la puissance 1 demi, c'est x à la puissance 1 demi plus 1 sur 1 demi plus 1 et toujours plus une constante lambda. Alors, on va simplifier هنا أكثر. غتصبح في الحالة est égal à 2x plus 3 fois x à la puissance 3 demi sur 3 demi plus constante lambda est égal 2x plus alors انا غنكلي نختزل واحد 3 مع 3 وهنا غنضرب في الانفيرس يعني جوج غتصبح في هذه الحاله في النوميناتور يعني غتصبح هي 2 فوا x à la puissance 3 demi plus une constante lambda.
C'est ça. Alors, on a trois exemples de la propriété l'ola ou deuxième propriété liée à x à la puissance n. Alors, on va dire l'autre propriété. Alors, propriété أخرى اللي عندنا كذلك هنا مهمة فيما يخص لي فونكسيون بريميتيف كذلك. Lire le produit de deux fonctions s'écrit sous forme de f' fois f à la puissance n. Donc, fonction primitive de f' fois f à la puissance n, c'est grand O f à la puissance n plus 1 sur n plus 1. Toujours plus une constante lambda. Alors, fonction primitive de la fonction f' fois f à la puissance n, c'est f à la puissance n plus 1 sur n plus 1 et toujours n différent à moins 1. Alors, بالنسبه لهاد لا بروبريتي هادي كنلقاو فيها بزاف ديال لي كيسيون اللي كيتحطوا لينا في لي زيكزيرسيس او حتى في لي زيكزام ناسيونال. بما نقدر نقول لكم بان تقريبا عندكم واحد 70% ديال لي كيسيون ديال لي فونكسيون بريميتيف كيتخدموا بهاد لا بروبريتي هادي. وعندها دي تكنيك اللي هما بساطين، يكفي انك تعرف داك لي تكنيك هادوك ما غاديش تبقى تلقى مشكل باش ديتيرميني هنا فونكسيون بريميتيف ديال برودوي دو فونكسيون. فقط خاصك ترد البال هنا لبعض النقاط اللي غادي نحاول نوضحهم لكم هنا. Alors, بالنسبه لهاد لا بروبريتي غادي نحاول نعطيكم عليها ليكزومبل الاول هنا كذلك. Exemple 1. Alors, on a déterminé les fonctions primitives de la fonction f de x sur un intervalle i tel que f de x est égal. F de x est égal x plus 1 facteur de x carré plus 2x moins 3. C'est à la puissance 3. L'intervalle i, c'est R. Alors كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا الملاحظه الاولى اللي بغيتكم تردوا ليا البال هنايا معايا، عندكم هنا f' fois f à la puissance n. بريميتيف ديالها هي f à la puissance n plus 1 sur n plus 1. alors شنو هي العلاقه ديالها بهاد لا فونكسيون f de x اللي عطيتكم هنا؟ alors لاحظ معايا هنا كاول ملاحظه عندكم هنا برودوي دو دو فونكسيون. برودوي دو دو فونكسيون. فونكسيون الدوغري ديالها الاولى هنايا اللي عندنا هنا داخل البويسونس، عندنا الفونكسيون الاولى الدوغري ديالها سي 1، الفونكسيون الثانيه اللي عندنا داخل البويسونس الدوغري ديالها هي 2. الوغ فوق ما تلقى هنا برودوي دو دو فونكسيون. برودوي دو دو فونكسيون. فونكسيون الاولى الدوغري ديالها صغر من الفونكسيون الثانيه ب 1، يعني الا كانت عندنا هنا اكس باغ اكزومبل غتكون اكس كاري، البليو دوغري هنا عندنا اكس كاري غتكون لو بليو دوغري سي اكس او كيب. باغ اكزومبل هنا اكس او كيب هنا تكون اكس على بويسونس 4. اوكي دونك هذه بالنسبه لنا البويسونس ما كتمناش، بوسيبل انها تكون 1، بوسيبل انها تكون مثلا 2 3 4، ما كيمناش. اللي بغيتكم تردوا معايا البال هنا هي هاد لا فونكسيون وهاد لا فونكسيون. هاد الفونكسيون دو بروميير دوغري هادي دو دوزيام دوغري. الوغ كيفاش كنتعامل معها هنا؟ هنا خاصني ندير انا واحد الموديفيكاسيون هنايا، يعني خاصني نحاول نكتبها سو فورم دو اف بريم في اف على بويسونس ان. شنو هي هاد الموديفيكاسيون اللي غندير وكيفاش غندير هاد التكنيك هادي باش يمكن نكتبها انا سو فورم دو اف بريم فوا اف على بويسونس ان؟ الوغ توجور نبقاو ترجعوا معايا لهاد لا فونكسيون هادي اللي عندنا داخل هاد البويسونس هنا، يعني فونكسيون اللي عندها لو بلو دوغري هنا عندنا هنا اكس كاري بلس 2x موان 3. الوغ غناخد هاد لا فونكسيون غادي نحاول نحسب لها لا ديريفي ديالها. دونك هي عندنا اكس كاري بلس 2x موان 3 بريم. الوغ لا ديريفي ديال اكس كاري سي 2x، ديريفي ديال 2x سي 2، ديريفي ديال موان 3 سي 0. ابخي كيف ما كتلاحظ عندنا 2x بلس 2 غادي نرجع غادي نعمل في هاد الحاله او غادي نفاكتوريزي هنا ب 2. إلا درت فاكتوريزاسيون ب 2 غتصبح هي 2 فاكتور x بلس 1.
الوغ لا رجعتي لاحظتي معايا هنا بالنسبه ليكسبريسيون ديال اف دو اكس ديجا عندنا هنا واحد اكس بلس 1. الوغ شنو اللي بقات ناقصانا هنايا؟ ناقصانا واحد الجوج. ناقصانا هاد جوج انا كنضرب هنا في جوج وكنقسم على جوج، كنضرب في جوج وكنقسم على جوج، يعني غتصبح سو فورم دو 1 دومي فوا 2 فوا اكس بلس 1، وهذه غتبقى كيف ما هي، ما غاديش نموديفي فيها، غتبقى هي اكس كاري بلس 2 اكس موان 3 او كيب. وكيف ما كتلاحظوا معايا دابا انا هاد 2 اكس او 2 فاكتور اكس بلس 1 ايت ايكال ماذا؟ هي اكس كاري بلس 2 اكس موان 3 بريم، يعني هي اللي غادي نرجع نرومبلاسيها هنا. الوغ هنا ديجا غتبقى لنا كانت عندنا 1 دومي، غتبقى 1 دومي، هاد 2 فاكتور اكس بلس 1 2 فاكتور اكس بلس 1 غتصبح هي اكس كاري بلس 2 اكس موان 3 بريم، يعني غتصبح هي اكس كاري بلس 2 اكس موان 3 بريم. الوغ هادي ما غاديش نموديفيها، غتبقى كيف ما كانت اللي هي اكس كاري بلس 2 اكس موان 3 او كيب. كيف ما كتلاحظوا معايا خصت علاش برودوي دو فونكسيون اللي عندنا هنا لو ميم فونكسيون هي اف بريم فوا اف على بويسونس ان. كيف ما كتلاحظوا معايا عندنا هنا اف هي فونكسيون اف بريم فوا لو ميم فونكسيون اللي هي اف على بويسونس 3. وكيف ما كنعرفوا حنا البريميتيف ديال اف بريم في اف على بويسونس ان كنعرفوا هي اف على بويسونس ان بلس 1 سير ان بلس 1. الوغ يمكن نكتب انا في هذه الحاله هنا فونكسيون بريميتيف تيل كو غيمكن نكتب انا في هذه الحاله هنا اون فونكسيون بريميتيف، غادي نرجع في هذه الحاله نكتب انا لا ريبونس ديالي. الوغ لي فونكسيون بريميتيف دو لا فونكسيون اف دو اكس سير الانترفال اي سون grand f de x est égal 1 demi constante غتبقى لنا 1 demi، وهذه غتصبح هي x carré plus 2x moins 3 à la puissance n plus 1 اللي هي 3 plus 1 sur 3 plus 1 plus une constante lambda. Toujours lambda appartient à R. غادي نزيد نسامبليفي هنا. الوغ غتصبح في هاد الحالة هنا ديجا كانت عندنا x carré plus 2x moins 3 à la puissance 4 sur 4. On a déjà كانت عندنا 1 demi plus une constante lambda. الوغ فقط غادي نزيد نسامبليفي هنا، غتبقى عندنا 2 في 4 اللي هي 8. الوغ يمكن لي ديريكت نكتب هنا سو فورم دو x carré plus 2x moins 3 à la puissance 4 sur 8 plus une constante lambda, et toujours lambda appartient à R. Toujours lambda appartient à R. Donc هذه لا فونكسيون بريميتيف. الوغ غادي نحاول نضيف لكم هنا واحد لوطر اكزومبل هنايا، غنحاول نضيف لكم هنا واحد لوطر اكزومبل. Alors, deuxième exemple, si. Alors, exemple 2. Alors, on sait le même questionnaire. Donnez les fonctions primitives de la fonction f de x sur l'intervalle i.